بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقتم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. صدق الله العلي العظيم. في قول الله كفاية للصادق وكناية للواسع، الذي عهد فلبى صحيح الطاعة ومضى في سبيله يرتجل الشفاعة، فكان الشهيد نقطة المبتدأ وخير أخيار الملأ. فسلام الله على بيض الوجوه وكرام المعاني، أساسنا للنصر وإمامتنا في كل أمر. اليوم نكون كسابق أيامنا التي عهدنا من شدة البأس وضراوة بالنفس، لا نكل ولا نمل، فقد تعالت جباهنا لقبة النصر، ولطالما كنا بنانه الواثق وخير أمتنا الدافع. رفاق الضباط الأبطال، إخوتي وأبنائي المقاتلين الشجعان، في اجتماع وجوهكم ترتسم حدود الوطن، في اجتماع وجوهكم ترتسم حدود الوطن ويسمو الإنسان بجوهره. فأنتم يا أخوتي من سجدت لهم عتاق الصحراء وتهاوت من سطوتهم الغبراء. أنتم أيها الأبطال بما أطعتم، أنتم السابقون بما أطعتم والراغبون لما قصدتم. ألويتم أصنام الكفر ومحوتم طاغوت الشر. أنتم ملوك الميدان وأنتم فرسان الإيمان، تضربون حصونهم ضرب الزوال. من ذاتكم يرتجل الجهاد ويخطو السماح عاصفا هادرا. رفاق الضباط الأبطال، أخوتي المقاتلين الشجعان، رفاق الضباط الأبطال، أخوتي المقاتلين الشجعان، أيها السيل الهادر والجمع السائر، أيها السيل الهادر والجمع السائر، أستأذن اليوم من رجولتكم سناء الحرف، أستأذن اليوم من رجولتكم سناء الحرف وكمال العطف، وأقول لكم إنكم معقد الأمل ورجاء الأمة، فأعتاب الشهداء تنتظر من خطاكم منال حرمتها، وأجيال مجدنا تحدث أخباركم، لأنكم اليوم استثناء الوطن بكل ما فيه من بحره وسمائه وترابه وعلائه. السادة الضباط الأبطال، أخوتي وأبنائي المقاتلين الشجعان، إرهاب اليوم قد تعاظم في طغيانه وزاد في بغيه وفجوره، يريد وأد الإنسانية في وطننا وهتك العرض والأرض. وإدلب اليوم لا نراها أبدا كما يرونها من حصن أو معقل. إدلب اليوم لا نراها أبدا كما يرونها من حصن أو معقل يحصن إرهابهم. فنحن من يحدد خبر اليوم ويكتب تاريخ الغد، نحن من يحدد خبر اليوم ويكتب تاريخ الغد. وإن لنا في إدلب منال وطن وسداد ثمن، فلا أوطان هناك تباع ولا سياسة تضاع، لا أوطان تباع ولا سياسة تضاع، بل هناك أرواح ستشرى وإمامة كبرى. قسما بزيتون إدلب الأخضر، قسما بزيتون إدلب الأخضر وجبل أربعينها الشامخ، سيكون منها عنوان العالم الصحيح وتاريخ أبنائنا الفصيح. رفاق الضباط الأبطال، أخوتي المقاتلين الشجعان، مخطئ من يظن أن إدلب هي الهدف، بل إنها قاعدة للهدف، وما تبقى من وطننا لا يقل عظمة عما مضى. لذلك يا إخوتي، ونكون حيث رجاء الوطن وحيث ترتفع الراحات وتعظم الدعوات، فكل الوطن من ورائكم والنصر من أمامكم، كل الوطن من ورائكم والنصر من أمامكم، ولا يتسع المكان بينهما إلا لأهل الخير وبناة الوطن. كل الوطن من ورائكم والنصر من أمامكم،
ولا يتسع المكان بينهما إلا لأهل الخير وبناة الوطن. السادة الضباط، إخوتي وأبنائي المقاتلين الأبطال، إن لفظ الجلالة كناية الله، وعزيز المجد كناية الوطن. إن لفظ الجلالة كناية الله، وعزيز المجد كناية الوطن. فقسما بقدوسهما جمعا وبالقرآن شفعا لن نبدل في الخطى أو نرهب للقادم، فما نملكه من ولاء قد حرم عليهم. أنتم الأعلون يا أخوتي، أنتم الأعلون بذكر الله، وبكم تطمئن القلوب إن شاء الله. سيد الرئيس المفدى بشار حافظ الأسد، سيد الرئيس القائد المفدى بشار حافظ الأسد، لو تفحصت طيات ضلوعنا لوجدت إشراق وجهك بكماله وحدود الوطن بجلاله. سيد الرئيس، لو تفحصت طيات ضلوعنا لوجدت إشراق وجهك بكماله وحدود الوطن بجلاله. هي الأمانة التي نحفظها وتحفظنا، وعلى مسافة النصر يكون الموت سيد الحاضر. على مسافة النصر يا سيدي يكون الموت سيد الحاضر. لقد انتصرنا لوطننا وننتصر الآن. نقاتل كي نحيي حدودا ونرتفع وجودا. فبك يا سيد الرئيس، نقتدي الأمر طاعة، وبالله نحمده شفاعة، أن نكون خير مؤتمن لعظيم أمانة، وخير تاريخ لخير رسالة. وفقكم الله جميعا وحماكم ورعاكم، وموعدنا مع النصر المؤزر بإذن الله تعالى.